فوالا كلنا عرفنا الكاشون ديليفري في المغرب. تقريبا لانفو دابا تبارطاجات، يعني تو سكي ديليفري، تو سكي فيسبوك ادز، تو سكي كول سنتر. دابا ولاو ميم كاع دي سيرفيس في المغرب كيديروا الكول سنتر ديال الكاشون ديليفري، راه ولاو بليزيور سيرفيس. يعني كما كنقولوا الدومين دابا تعرف مزيان في المغرب كاشون ديليفري. مي كاينين فرص في الدومين الكاشون ديليفري في المغرب اللي فريمون دي ار انتابد ماركتس، يعني دي مارشي اللي فيهم ما يدار ولكن ما خدامينش فيهم المغاربه. داكو مارشي الخليج اتس اوكي، عرفوه المغاربه مزيان. مي كاينين دي مارشي اخرين اللي واعرين بزاف، بحال المارشي ديال ساوث امريكا نيو لاتينو، بحال المارشي ديال الميديتيرينيان اللي هو فيه تركيا، مصر، تونس، اليونان، وانت غادي في داك الجهه الفوق، يعني الطاليان، لا فرونس، لاسبان، يعني غير لو سود ديالهم. دونك فريمون خدام مزيان. انا بالنسبه ليا كيبان ليا من احسن لي مارشي اللي كاينين ديال السي او دي في العالم هو المارشي ديال الميديتيرينيان. داكوغ، مارشي اللي فيه كما قلت لكم فيه لاسبان، فيه ايطالي، فيه تركيا انسون. راه الدراري ديال تركيا راه غادي يكونفيرميو الهضره ديالي. مي المغاربه ما خدامينش في هاد الريجيون هادي. علاش؟ كاين اكراهات، بيان سور كاين اكراهات. الاكراه الاول هو اكراه ديال اللغه. داكوغ، باش تمشي تخدم في المارشي ديال الاسبان خصك صبليونيه، باش تمشي تخدم في المارشي ديال الايطالي خصك الطليانيه، باش تخدم في المارشي ديال اوكرانيا خصك الاوكرانيا نتصون. داكوغ، كاين اكراه ديال اللغه. الخليج علاش جا ساهل هو انه اللغه ديالنا نيت العربيه، وكتكون ادسيت وحده فيها لغه وحده كتسيب لي بليزيور كونتريز. مي لوروب مقسم. نهضروا اول حاجه بعدا على التقسيمه ديال لوروب. داكو، فاش كنقولوا الكاشون ديليفري في لوروب ما كنعنيوش لوروب كامل، كنعنيو دي ارياز زعما مقسمين مختلفين. الاريا الاولى هو اللاتينو ماركت اللي هما السبليون والطاليان. داكو، علاش حنا في لوروب كنحاولوا ما امكن بلغه وحده نشدوا بزاف ديال الدول باش تكون البروفيت يكون كبر. داكو، ثاني ماركت كاين هو الداش ماركت، ماشي الداتش، الداش دي ا سي اش كتعني الالمان، اوستريا، سويسرلاند، دوتشلاند، اوستريا، سويسرلاند. هذا مارشي فريمون فيه ما يدار بزاف. كيخدموا في الكاشون ديليفري وكيخدموا ب البي اون ديليفري، يعني سي او دي اند بي او دي ات ذا سيم تايم، يعني كديفيزيون بجوج. يعني كدير كوموند الليفرور كيدي معاه تي بي او خلاص، و او ميم طون كيكون صعب انه يشد الكاش. يعني كيخدموا دو تيب، كيخدم البي اون ديليفري والكاش اون ديليفري. الماركت الاخر واللي هو فريمون باغمي لي ميور مارشي اللي كاينين في اوروب اللي هو مارشي ديال اي اي جي. داكور، ولا او او جي كما عندنا جي سي سي مثلا في الخارج اللي هما الجولف كوبريشن كانسل. عندنا في اوروب واحد الحاجه سميتها الاي اي جي، حتى هما دول متعاونين. داكو، دول تعاون اوروبا الشرقيه اللي هما فيهم رومانيا، فيهم اوكرانيا، فيهم تشيك، فيهم سلوفاكيا، بولندا اند سو. راه كاين هما تقريبا، راه كاين شي 20 دوله تقريبا. هذا لافونتاج اللي كاين في الاي اس جي هو الفوليوم. كاين فوليوم كبير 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 بزاف، كاين بزاف ديال الدول داخلين في هذا الجروب هذا، وكاينين دي سوسيتي ديال ليفريزون تما كيليفريو بزاف ديال الدول زعما سيم داي. تقدر دير مثلا بولندا وتشيك، مثلا يكون عندك غاماساج بولندا تليفري في تشيك سيم داي. هذا لافونتاج الصراحه اللي كاين في هذا الجروبين، كيتسمى هو كاشون ديليفري جروبين في اوروب. استراتيجي باش خدامين حنايا النيت هو اننا خدامين على شاك مارشي باللغه ديالو بالدول ديالو. كما قلت لك بحال مثلا الصبليونيه ولا اللاتينيه اون جينيرال اللي هي داخل فيها. المهم الصبليونيه والطليانيه كنحاولوا نديرهم في جروب واحد. الالمانيه كنحاولوا نديروها في جروب واحد اللي هي داخله فيها النمسا وداخله فيها سويسرا والالمان. ثلاثه ديال الدول كنسيبليوهم بادسيت وحده، باد كوبي وحده، بلغه وحده، برودوي واحد، بسوسيتي ديال الشيبين وحده. داكور، يعني كنليفريو في ثلاثه ديال الدول بماتيريال واحد. عاد
الجروب الثالث اللي هو الاي اي جي، اللي هو داخله فيه كما قلت لكم اوكرانيا، تشيك، بولندا، رومانيا اند سون. وبالنسبه للكاش اون ديليفري في اوكرانيا راه فريمون زعما خدام بزاف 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 ديغنيغمون، يعني في هاد الاعوام الاخرى تقريبا عندك من 2014 الفوق، يعني الكاش اون ديليفري في هاد الدول ديال شرق اوروبا فريمون ولا هو البريفيرد بايمنت. فوالا علاش الكاش اون ديليفري في اوروب، هذا هو الكيسيون اللي خصو يتجاوب. الكاش اون ديليفري في اوروب عنده بزاف ديال لي زافونتاج. لافونتاج الاول هو الهاير ديليفرد ريت، يعني الا شرا شي واحد عندك في اوروب راه شرا، الا ما شراش راه ما شراش، داكو. عكس الدول العربيه كيشريو وكيتنادم معاهم الحال وكيانيليو وما كيقولوا لك والو، وكاين اللي ما كيبقاش يجاوبك، كاين اللي كيبلوكيك في التليفون، يعني كاين كانسليشنز ولا ريتيرنز. اسمح لي نرجع لك الصوت. راكم معايا الاخوان؟ كتسمعني مزيان محمد؟ كنسمعك مزيان وي. داكو، لحقاش ما كيطلعوش لي الكومنتس هنا والرياكشنز باش نعرف راسي لا واش كنسمعوك كنهضر مزيان، ما بوحدي مع تخافش. راسي ولا كاين انا راني حاضي رياكشن. راني حاضي. واخا انا نضرب واحد الطليله على اللايف ونشعل لكم نيت البريزونطاسيون باش نكمل على الهضره اللي كنت كنقول. داكو لا غير شوف نور الدين، خلي عليك اللايف دابا، ما تسوقش اللايف، سينو حط البيسي قدامك. داكو صافي اللايف انا راني مقابلو، انت دابا غير كمل اوكي البريزونطاسيون. شوف غير كومون سا مارش. فوالا وي بقينا علاش الكاش اون ديليفري. داكو بوزيسيونيو اللعيبه good to go. كاش اون ديليفري في اوروب لافونتاج الاول كما قلت لكم الاخوان هاير ديليفري ريت على بزاف ديال الدول في العالم، مثلا ولا لي ريجيون في العالم. مثلا ناخذ جي سي سي الخليج، الا قارنا الديليفري ريت اللي كاين في اوروب مع الديليفري ريت اللي كاين في الخليج كنلاحظوا واحد الفرق. داكو كاين فرق كبير، هو الديليفري ريت اللي كاين في اوروب عالي. هذا راجع لبزاف ديال العوامل، منهم عوامل اقتصاديه، منهم عوامل مثلا الاتش ار اللي هو الهيومن ريسورس ما ديفلوبي بزاف. داكو بما فيه الديليفري فاست ديليفري، بما فيه البنادم كيشري معقول اند سو اون. بيان سور دوله اوروبيه ماشي هي دوله عربيه، زعما كاين واحد الفرق، كاين واحد شويه ديال الديفلوبمون في سيرفيس. داكو هذا ما كنقولوش زعما ما ياخذوش الاخوان زعما از اوفنسيف، يعني غير الحقيقه. راه الديليفري في الطاليان راه ماشي هو الديليفري في السعوديه، داكو، ولا في مصر. يعني الديليفري في الطاليان راه اتس فيري ديفلوبد، داكو. وفريمون سيرتو في هاد لي ديغنياني، يعني سيرتو 2018 فاش مشينا لوروب 2019 فريمون ديفلوبا الديليفري بزاف. وانا كيبان لي المغرب حتى هو غادي في هاد لافاز هادي، حتى المغرب فيه الديليفري الاخوان فريمون كيديفلوبا بزاف. يعني راه كاين دي سوسيتي في المغرب ديال ليفريزون كيديروا الكاشون ديليفري، راه فريمون راه كيخلعوني الاخوان شي مرات، فهمتي؟ راه شي مرات المهم انا كيبان لي داكشي مودي، يعني ليفريزون في المغرب شي مرات الشركه كتكون في البيك ديالها كتليفري مزيان، شي مرات المهم، ولكن فريمون غاديين كي افونسيو كي بروغريسيو. مي في اوروب فريمون بروغريساو قبل. داكوغ دابا حاليا كاين عندنا سيم اور في الطاليان. سيم اور سافو دير كوموند كتخرج مع 11 بي ام كتليفرا مع 11 اند هاف. داكو خصها غير تكون في نفس المدينه. داكو وكاين السيم داي، هذه راه السيم داي بيان سور ما خصناش نناقشوها لحقاش مساله ولات عاديه في الاوروب. سيرتو في الطاليان هو انك كتغاماصي في الصباح كتليفري في العشيه، ولا غد ليه كيرجع لك الريتورنز بالليل، ولا غد ليه كتعاود تصيفط داك الريتورنز للناس اخرين، ولا كدير الاكستشينج، ولا كتبدل لادريس ولا شي حاجه بحال هكا. داكو يعني الماركتين ويل دايره بالجهد. داكو المارشي ستريكشيري مزيان، خدام مزيان. ما عندك الناس زعما ما كاينش شي عيب الا كان غيكون العيب غادي يكون فيك انت كشخص، ما غاديش يكون في الشركه ديال الشحن او لا في الفيسبوك ادز او لا في الناس اللي شراو من عندك. العيب الا كان غادي يكون ملي كتخدم الكاشون ديليفري في اوروب غادي يكون العيب منك انت اوطون كو بيزنس اونر.
ولا ماركتر. داكوغ، كونوا متفقين على هذه القضيه هذه. ثاني افونتاج هو استراتيجيك فور موراكنز. الناس ديال المغرب فريمون قريبه لهم لوروب بزاف، سيرتو الناس ديال الشمال قريبه لهم السبليون بزاف، يقدروا يديروا غاماساج غير مثلا في طنجه ولا في تطوان. تقدر دير مثلا وير هاوس غير في طنجه وتليفري في شمال المغرب او ميم طون في ليسبان. داكو، يعني تشارك جوج ديال الدول ات سيم كوليكت. داكو، يعني دير غاماساج تليفري فيه في جوج ديال الدول. وهاد القضيه راه ما عارفينهاش بزاف ديال الاخوان، هو انك تقدر تليفري في جوج ديال الدول في المغرب والكاش اون ديليفري. غادي نبارطاجي معكم السوسيتي اللي كدير الغاماساج في المغرب وكتليفري في جوج ديال الدول تقريبا في السيم داي ولا في نيكست داي. داكوغ، تدير دور تو دور. ما عرفتش واش عندي حق نبارطاجي السميه ديال السوسيتي هنايا اللي هي فريمون سوسيتي مغربيه كتليفري في لاسبان. ما عرفتش اخي محمد واش ممكن نبارطاجي ولا من بعد. عندهم ان سيت؟ بيان سور غتكون سمعتي بهم. delivered.ma. ديليفرد بوين الدراري نعرفهم. داكوغ، ديال السي بن علي وهذا. دونك هادو فريمون زعما خدامين كيديروا جوج ديال الدول حتى ثلاثه من المغرب، يعني غاماسي معاهم في طنجه ولا غاماسي معاهم في تطوان ولا في المهم شي دوله اللي قريبه لاسبان. هنا غتسيبلي جوج ديال الدول، غتسيبلي لاسبان والمغرب ات سيم تايم. لاسبان الاخوان راه ما نقولكمش زعما كاشون ديليفري كي داير تما، راه فريمون خدام مزيان مزيان مزيان. ماشي هو البرايمري بايمنت، يعني مازال الناس في اسبان كتخلص زعما بلا كارت، مي راه كاين واحد البورسونتاج كبير، كاين واحد الشريحه كبيره بزاف اللي كتفضل السعودي، وهادو هما الشريحه اللي كنسيبليو حنايا. والناس اللي خدامين دروب شيبين انترناسيونال وكيسيبليو لوروب مع بيان سور اليو اس واليو كي والاي يو اللي هي استراليا والسي ا اللي هي كندا نسون، راه عارفين بحق يعني شحال ديال الدروب السعودي كيجيهم من الدول الاوروبيه اللي هي فريمون سبين وايطالي ورومانيا نسون. دونك لافونتاج الثاني هو موقع استراتيجي بزاف بالنسبه للمغاربه اللي بغاو يسكيليو. نور الدين دقيقه الله يخليك، راك معايا كتسمعني؟ وي حبيبي كنسمع. غير دابا انت قلت ديليفري في نفس النهار. بالنسبه للمغرب واش كتكلم على الراماساج ولا كتكلم على الديليفري؟ لان سي با لا ميم شوز. ما يمكنلكش تليفري لاسبانيا والمغرب في نفس النهار. لا، كتغاماسي في الداي نيكست داي كتليفري في لاسبان. كيليفريو نيكست داي سور. هاد القضيه عند ديليفرد بوين سور. وي مزيان الا كانت هكذا مزيان. كاينين شي بلايص في لاسبان كيتعطلوا بيان سور، كاين اكراهات بحال المغرب. بحال مثلا كنتي غتليفري من كازا المحمديه راه غتليفري في السيم داي، كنتي غتليفري من كازا الرباط راه غتقدر تليفري في النيكست داي. وي كنتي غتليفري من كازا لاكادير تقدر دير 3 دايز ولا اكادير ولا العيون ولا الداخله. داكو، يعني كاين اكراهات ديال الديستانس لحقاش الشيبين كل ما كيكون قريب بيان سور كل ما كيكون الوقت قصير. راه اللي كيليفري في مدينته ماشي هو اللي كيليفري في مدينه بعيده. انا كنهضر في الساوث ديال سبين تقدر دير سيم داي شي مرات الا درتي غاماسا الصباح بكري وفريمون خرجت لي فغيزون وكانت لي فغيزون محركه مزيان ما كانش كتليفرا في النيكست داي راه تقريبا نص ديال الصبر كتليفرا فيه. المهم هذا راه ماشي اشهار ديك الشركه ولا شي حاجه، هذا راه غير سيرفيس. يعني رانا عارف الاخوان الكاشون ديليفري في اوروبا راه دايخين ما فاهمين حتى لعبه، ما عارفين منين يبداو، ما عارفين كيفاش يديروا الادز. راه حنا غاديين بشويه بشويه. داكو، مره كنعطيو سيرفيسز، كنعطيو فولفيلمنت سنترز، مره كنعطيو دي استراتيجي الفيسبوك ادز بالنسبه للمغاربه اللي يبيعوا في اوروبا. وداك الشيء غادي تدريجي، يعني كما بدينا في المغرب في الاول، يعني دقه بدينا بالميسنجر واتساب بيزنس فيسبوك ادز، شويه دزنا السي او دي ستور فيه لا فورم وشرحنا الفرق بين السي او دي ستور وبين دروب شوبين ستور، وبدينا تدريجي. يعني ما يمكنش تجي تقول كل شيء دقه واحده، يعني غادي تنبداو تدريجيا. يعني مثلا اللايف الاول اللي كنت درت عرفنا الدول اللي خدام فيهم الكاشون ديليفري في اوروب، وعرفنا الدول اللي كيفضلوا الكاشون ديليفري بيان سور، وعرفنا الدول اللي تقدر تصيفط لهم من المغرب بلا ما تحتاج في اي تي نمبر. اللايف الثاني عرفنا استراتيجي ديال الفيسبوك ادز اللي هي الميسنجر فانل ولا السي او دي ستور ولي ستوري في انستغرام، وبيان سور بالسوايب اب اوبشن اللي كتطلعك
السي او دي ستور بيان سور اللي فيه الفورم ديال السي او دي. دابا كنهضروا على الفولفيلمنت سيرفيسز وكنهضروا على سوسيتي ليفريزون وكنهضروا على بعض لي زافونتاج ديال الكاسون ديال فلورو. يعني غادي داكشي تدريجي داكور. يعني سؤال نور الدين باش نسالي من لي زافونتاج ندوز لحاجه اخرى. نور الدين عندي جوست اون كيستيون وي سؤال. علاش انا معك. الكاش علاش دابا غادي نخدموا الكاش اون ديليفري في الاوروب الا كانوا الناس في الاوروب يعني عندهم العقليه ديال الشراء اللي هي الاي كوميرس، يعني ما نتكلموش على الكاش اون ديليفري، هما كيخلصوا بار كارت وهذا وباي بال الى اخره. واش ما كتشوفش باللي هذا الكاش اون ديليفري اليوم بحال شويه رجع على براتيك اللور وزاد شويه دصر الناس، يعني نتكلموا على الكليون فينال، كتبان لكش بانه بحال شويه دصر الكليون فينال؟ لان هما كانوا يخلصوا، ما عندهم هذاك لو كونسيبت ديال انه يخلص اون لين سون بروبليم. الكاش اون لا ديليفري ما اليوم بقاش رجع الكونسيبت براتيك تبع الدول اللي في اوروبا بحال الطاليان تقريبا. مثلا كنشوف انا الالمان مثلا، يعني كنتكلموا على الالمان كنتكلموا على السويس حتى هي فيها السي او وي دي داش ريجن كاين اللي كيفضل الكاش اون ديليفري في الداش ريجن. واحد البورسونتاج نقدر نقول لك ديال 13 ل 17% فهاد الداش ريجن اللي هي سويسرا والنمسا والالمان كيفضلوا الكاش اون ديليفري. وهذا هو البورسونتاج الصغير اللي حنا كنكوفريو، اللي هو ما فيهش كومبيتيسيون وحنا دخلنا كنكوفريو. واخا بورسونتاج صغير ولكن فيه ما يدار. ولكن البورسونتاج الكبير راه عامر كومبيتيسيون، راه فيه العالم كامل كيضرب شيبي تما. واش انت غتدخل تما تخسر فلوسك في الفيسبوك ادز؟ ما يمكنش. هادشي ما غتخسرش فلوسك في الفيسبوك ادز. فيسبوك ادز هو راه متفاهم عارف فين كاينه كومبيتيسيون فين ما كايناش، راه كيلعب معاك حتى هو. لي زالغوريثم ديالو راه كيتادابطاو معاك. راه الا درتي كاسون ديال الفيسبوك ادز ماشي هو اللي درتي اد تو كارد في الفيسبوك ادز في الغيزون ديال الداش. فهمتي اخي محمد شنو بغيت نقصد لك؟ بون انا ما نكذبش عليك، دابا عارف انه الناس كيخدموا الكاش اون ديليفري في بزاف ديال الدول في العالم كما قلت الخليج والاوروب. مي زعما هو شخصيا كنشوف بانه بحال سيتون براتيك سي فري راه خدامه، ولكن سيتون براتيك اللي رجعت بالاي كوميرس دارت به بحال دارت به ان با اون نارير، ما زادتش به القدام. والله اعلم سي فري كوميرسيالمون بارلون كاين الحركه، ولكن سيتون براتيك اللي قديمه. تقدر يكون عندك الصح فهمتي، واحد النسبه معينه عندك الصح في هذه القضيه، واحد النسبه اخرى لا. نقصوا النسبه اخرى اللي لا هي ان الناس شكون هما التارجيت ديالنا حنا ديال الكاشون ديليفري. خصك تعرف التارجيت ديالنا حنا هنا هما الابندنسيز، يعني الابندنت كاردز والناس اللي ما بقاتش تايقه تشري من الانترنت بلا كارت. هذوك هما التارجيت ديالنا حنايا. يعني الناس كتكون عندهم تجربه موفيز اكسبيريونس بالشراء بالكارت، ما كيبقاوش يبغيو يعاودوا يخلصوا بلا كارت ومن حقهم. هذا هو التارجيت ديالنا حنا. يعني حنا غادي نجيبوا لك البرودوي حتى لعندك وما غاديش تخلص بلا كارت وخلصنا بالكاش. غير بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا اللايف راه خص تعرفوا بانه سيتون براتيك راه كاينه. سميتو الكاش اون ديليفري في الاوروب راه اليوم موجوده، ماشي شي حاجه اللي حنا كنتكلموا في الفراغ. ولكن زعما عطيت الراي ديالي، قلت بانه كيبان لي بانها كترجع شويه لي براتيك كوميرسيال ان بو اون ناريير، يعني بحال حاجه اللي خدمت لينا في المغرب مشينا كنوصلوها للناس في الاوروب. وفينالمون جو كخوا تلقى بانه العرب كيفضلوا بزاف هاد لابراتيك. بيان سور راه كاين لي كوموند، كاين دي كوموند كيجيو من بيان سور من الدول هادو الاوروبيه مغاربه وعرب توانسه ديزالجيريان بزاف. يعني نقدر نقول لك واحد 40% كذا 40% ديال لي كوموند اللي كيجيو كلهم من الشق التحتاني ديال الميديتيرينيان داكوغ. اللي هما كيكونوا ديزالجيريان سيرتو لي زالجيريان بزاف ولي ماروكان توانسه قلال شويه. كاين دي كوموند كيجيو من العرب بزاف. ولكن الاخوان واحد القضيه راه الكاشون ديليفري في اوروب حاليا راه خدام احسن من الدروب شيبين. غير باش نكون معكم صريح، في البلاك فرايداي والسايبر مان داي والكريستماس ديال 2019 درنا تقريبا اكثر من 6 فيجرز. غير في غودون تقريبا 3 مانثs درنا اكثر من 6 فيجرز 100,000 اورو. راه هادشي ما كاينش زعما فراغ، راه كاين كلشي راه كاين لي بروف داكشي كلشي كاين في الفورماسيون. هي لا براتيك راه كاينه زعما ماستر مايند نتصور لا براتيك كاينه والبيع كاين، هذه مساله مفروغ منها. على الدليل هو انه كاينين اليوم دي بلاتفورم يعني نقدروا نقولوا لو بروفي كاين احسن من الدروب شيبين في الاوروب حاليا، ماشي في الاوروب كامل. بيان سور الا مشيتي دير الكاشون ديليفري، الا مشيتي دير الكاشون ديليفري في الانجليز راه ما غاتبيع حتى شي حاجه. ولا مشيتي دير الكاشون ديليفري في هولندا
ولا في السويد راه ولا في فنلندا ولا راه ما غتبيع حتى شي حاجه. ولكن الا درتي كاسون ديليفري في الطاليان غادي تبيع. وهذه ما كاينش شي واحد نتحدى اي واحد، وهذه ما كاينش شي واحد زعما لا يناقش فيها اثنان. الا درتي كاسون ديليفري في الصبليون غادي تبيع مخير، درتي كاسون ديليفري في تركيا غادي تفرقعها، فهمتي. ولكن الا درتي كاسون ديليفري في ديجا الاخوان كنهضر مزروب شويه ما كيعاونونيش حتى لي باك الا درتي بشويه عليك. الا درتي كاسون ديليفري في هولندا ما غاديش ينجح لك، درتي كاسون ديليفري في الانجليز ولا ايرلندا ما غاديش ينجح. يعني كاين دي سبيسيفيكاسيون. حتى الخليج راه فاش كنقولوا الخليج راه ما كنقولوش الخليج كامل كاسون ديليفري، كندخلوا لبنان ولا فهمتي. راه كاين شي دول ما خدامش فيهم كاسون ديليفري في الخليج كما كنعرفوا خدام في الامارات، خدام في الاردن، خدام في السعوديه الصوصو. واخا السعوديه اغلبيه الاخوان اللي خدموا فيها كنعرفهم شخصيا ما لقاوش داك لو سوكسي اللي لقاوه الدراري في الامارات. السعوديه واحد المارشي مضعضع شويه، ولينا لو بوفوار دا يعني كاين دي سبيسيفيكاسيون. باش كنقولوا كاسون ديليفري في واحد المنطقه معينه راه ما كنعنيوش كاع الدول ديال ديك المنطقه المعينه، راه كنعنيو بعض الدول بحال مثلا نيو لاتينو. راه الناس في البرازيل خدامه مزيان الكاسون ديليفري، في الارجنتين دايرين فريمون ارقام. راه كاين واحد الاخ بلا ما نذكر الاسم ديالو راه مرة كيبارطاجي دي ستوري في انستغرام، راه فريمون خدام مزيان في ساوث امريكا في المارشي ديال لاتينو. يعني كيسيب لي الصبليون وتحتو واحد 5 ديال الدول اخرى تابعين اللغه ديال الصبليون. كما كنعرفوا امريكا الجنوبيه كامله تقريبا كتهضر بالصبليونيه. بالنسبه دابا الناس اللي باغيين يخدموا الكاشون ديليفري، ما نتكلموش على البي اون ديليفري لان هذا كيخص 3 ديال الدول بالضبط. مي بالنسبه للناس اللي بغاو يخدموا الكاش اون ديليفري اليوم في الاوروب، جوج ديال لي سوليوشن كي بروبوزي. اما كما قلت انت مثلا غادي نخدموا مع مثلا ديليفري اللي كيدير لا ليفريزون في الاسبان كيف قلت انت، هذه اول كاين بزاف كيديروا حتى من المغرب. اولا غادي كاين اراميكس راه كتليفري في بعض الدول في اوروبا الاخوان، منهم جورجيا اللي هو مارشي واعر. داكور. دونك يخدموا معك يخدموا معك كاش اون ديليفري، حتى هما كيخدموا معك كاش اون ديليفري. بالنسبه الا بغيت نوير هاوز السلعه ديالي، شنو هما لي بلاتفورم اليوم اللي كاينين في هاد الدول هادو واللي يديروا لا ليفريزون؟ داكور، خليك معايا دقيقه انا غادي نافيشيهم هنايا باش نشرحهم كاملين. كاين ما كيتسموش لي بلاتفورم، كيتسموا الفولفيلمنت سنترز. هاد الفولفيلمنت سنترز كاين دو تيب في الاوروب، هذه ما عمرها تناقشات. كاين نو في اي تي تايب وكاين ويد في اي تي تايب. كاين شركات في الاوروب اللي كيطلبوا منك شركه باش دير عندهم الفولفيلمنت، كاين شركات اللي ما كيطلبوش منك نقولوا مثلا ريجسترد كوميرس مغربي اللي هو سوا ني نمبر في الاسبان اللي هو داك نمبر ايدنتيفيكيشن ديال التاكسز اللي هو كاين في الاسبان، سوا في اي تي نمبر اللي هو جلوبال معروف كاين في الانجليز في امريكان في الاوروب كامل. هاد لي دو تيب ديال لي سوسيتي ديال الفولفيلمنت اللي هما سوا كيديروا الفولفيلمنت بوحدها وعاد سوسيتي ديال ليفريزون في الاوروب كدوز كتهز من عندهم الغاماساج وكتعاود تجيب لهم الريتيرنز، سوا هما كيديروا الفولفيلمنت at the same time كيديروا ديليفري. نعطيكم اكزامبل ديال سوسيتي بحال مثلا واحد سوسيتي سميتها بيز كوري دات ايو اوروبا. داكور، بيز كورير دات ايو اوروبا. غادي نحاول نبارطاجي هنايا بيز كورير نشوفوا هذه ديليفري نو في اي تي. بالنسبه لهاد السوسيتي راه خدامين معاها النيت. هاد الفولفيلمنت سنتر اللي هي بيز كوري راه داروا واحد الميزاجور ديغنيغمون هو انهم كيقبلوا شركه مغربيه بلا في اي تي نمبر. داكوغ، الا عندك غير روجيستر دو كوميرس مغربي كيديروا معاك كونطرا. داكوغ فوالا بيز كوري. هانكتب غادي نكتب العنوان باش الناس يشوفوه. بيز واخا من بعد ان شاء الله بارطاجي معاهم هادشي كامل. فوالا انا غادي نحاول نديرها فول ايكرون هنايا تبان. قرب شويه.
غنبارطاجيها انا فوالا. ماشي مشكل، غنبارطاجيها انا من عندي، خلي انت تما التليفون ديالك باش ما انتما يتحرقش. تما الاخوان كاين 3 سوسيتي ديال الفلفيلمنت في الاوروب. مهم. كاينه بيز لوجيستيكس اللي هي بيز كوري، راه هو السيس ديالهم لتحت. كاينه السوسيتي الثانيه هادو نو في اي تي، ما كيحتاجوش في اي تي نمبر، اللي هي مهم. رقم ضريبي في اوروبا ولا شركه في اوروبا. داكوغ، ما كيحتاجوا منك حتى شي حاجه، تقدر تصيفط السلعه ديالك من هنا. هما كيقطعوا من هما التاكسيشن كيخلصوه الراسم، ما كيطاكساش عليك نتايا. كاينه السوسيتي الثانيه هي اف 4 اي ولا اف 4 او، اللي هي فولفيلمنت فور يوروب. هذه ما كتقبلش في اي تي نمبر. المهم الاخوان، راه هذه السوسيتي اول مره كيتبارطاجاو. حنا عارفين بان الكاسون ديالي في اوروب راه مازال ما كيهضر عليه حتى شي واحد. المهم تحاولوا نخليو البرايفسي شويه، يعني ما يتبارطاجاوش بواحد الطريقه اللي ميعه باش ما يخسروش الكواليتي ديالهم. راه شحال من فولفيلمنت سنتر كاين في العالم سد غير بسبب كثره البارطاج، الابيوز. يعني اي واحد كيجي كيقول لي كيخدم مع دوك الفولفيلمنت سنترز وكم صا كيسدوا على ديك البلاد، وهذا الشيء اللي ما بغيناش. يعني مثلا يسدوا يحبسوا على المغاربه ما يبقاوش يخدموا معاهم ولا شي حاجه. هذا الشيء صراحه اللي ما بغيناش. يعني شي حاجه دو كاليتي تبقى دو كاليتي. كاين التخوازيام الفولفيلمنت سنتر اللي هو انترنال، سميتو internal دوت ايو، اي ان تي اي ار ان اي ال دوت يوروب ايو لا او. internal. فوالا. هادو هما الطوب الفولفيلمنت سنترز اللي تقدر تخدم معاهم في الاوروب ويزاوت في اي تي نمبر. تقدر تخدم معاهم غير بريجستر كوميرس مغربي وتعاقد معاهم وما كاينش مشكل. ندوزو للتيب الثاني اللي هو ديزولي اخوان، راه هادو ويد فات، سمحوا لي، ويد هادو فات ويد داكور. فات. هادو الكونطرا ديالهم كيحتاجوا سوسيتي تخلطوا داكور لك. ولا في اي تي نمبر. سمحوا لي تخلطوا لك. ضغط ولا نوفا. ماشي مشكل، نوفات مزيان. هما اللي غنشوفوا الثانيين. ماشي هي واحد مشكل. السوسيتي اللي تعرفات ديغنيغمون في المغرب، قول سميتها ولا بلاش. شنو هي؟ واحد السوسيتي تعرفات ديغنيغمون في المغرب بليزو موا ماشي. المهم يودروبي راه غيكونوا يو بزاف دروبي، راه الاخوان. كلشي كيعرفها هذه دابا، كلشي كيعرفها. anyway انا غنوريكم اللي بحالها ما كيقبلوش الفي اي تي، كيقبلوا غير هما عندهم كل شيء. كتخلص غير واحد سبسكريبشن مانثلي سبسكريبشن. وصراحه كيبان ليا شويه اكزاجيري شويه. كاين واحد شويه ديكزيجونس في لي بري، مهم. بحال مثلا بحال السوسيتي اكس اللي ذكرنا دابا راه فريمون مغليه شويه. ويو مي دروبي كلشي كيعرف. كيهنيوك بزاف من بزاف د الحوايج. fulfillment centers with no VIT. ما غادي نافيشيهم لكم هنايا. فوالا. عندنا الاولى هي في الصبليون، شركه كاينه غير في الصبليون كدير الفولفيلمنت وكتعطيك البرودوي من عندها وكتعطيك كلشي من عندها، الشيبي من عندها كلشي. انت كدير غير الماركتينغ وكتجيب غير السيلز، اللي هي بيج باي. داكوغ، سميتها بيج باي دوت ايو دوت اوروبا. هذه شركه صبليونيه كتقبل الكاشون ديليفري غير في الصبليون. هي كتعطيك البرودوي من عندها، كتعطيك الفولفيلمنت من عندها، وكتعطيك اي حاجه من عندها. انت كدير غير الماركتينغ وانت في المغرب وكتليفري مع راسك في الصبليون. داكوغ. عندهم دي برودوي، عندهم تقريبا، عندهم صراحه يقدر يكون واحد بليس كو 50 ارتيكل ايتم عندهم. عندنا السوسيتي الثانيه حتى هي لا ميم شوز. هذه كدير الجي سي سي الخليج وكدير لوروب ات سيم تايم. لوروب ماشي كامل، كدير غير ليطالي والاسبان وبعض الدول اللي كيقبلوا الكاشون ديليفري بحال التشيك مثلا. هذه شويه اللي بري ديالها طالعين. علاش؟ لحقاش كتعطيك لاندين بيج من عندها، كتعطيك برودوي من عندها. انت كدير غير الماركتينغ كتجيب السيلز بحال الاولى. غير هذه شويه واحد شويه نقدروا نقولوا افونسي على الاولى اللي هي بيج باي. غير هي لي فري ديالها شويه طالعين. داكو. مي الا كنتي ان بون ماركتور، كنتي فريمون بروفيسيونيل. انا جربتهم كاملين هادو، جربتهم كاملين. مي انا ما انا ديجا زعما عايش في اوروب وعندي اقامه اوروبيه، ما كنحتاجش هاد دي سيرفيس اللي نخدم معاهم من المغرب.
كنمشي لراسي، عندي وير هاوس، عندي بيرو ديالي تما، عندي مسائل ديالي تما، خدام كنليفري تما ترونكيل. يعني ما كنحتاجش هاد لي تيب هادو ديال لي سوسيتي هادو بوغ الناس اللي كاينه في المغرب ما بغاتش تخسر فلوس بزاف، ما بغاتش تسكيلي بزاف. يعني نقدروا نقولوا الناس اللي غاتيستي مارشي د لوروب تقدر تيستيهم بهاد لي سوسيتي، من بعد عاد تمشي دير الفلفل ميس ديالها عند صوان. داكوغ سو السوسيتي الثانيه سميتها برودكت ليست جيني. المهم هذه شويه الاخوان غاليه وواحد شويه سكامي، حطيو راسكم معاها. يعني حاولوا تلعبوا سيف. داكوغ برودكت ليست جيني سي ان سباي تول ديجا. هو الخدمه ديالهم دو باز هي سي ان برودكت كما كيقولوا كيليستي البرودوي اللي خدامين، و باريتي لا تا هما رجعوا كيديروا الفولفيلمنت. انا ما فراسيش. وي راه عندهم سيت سميتو فانل جيني. فانل جيني وي فانل جيني .com. هذا هو السيت اللي كيديروا فيه الكاشون ديليفري. هادو كاينين في هادو جايين الاوروب، بواحد الفكره. كاينين في الاوروب هادو الدروب شيبين، بغاو يقتلوا الدروب شيبين، يخليو غير الكاشون ديليفري. هذا هو الفيلوزوفي ديالهم في هاد الدول هادو. ما بغاو يخليو حتى شي ستور ديال الدروب شيبين كيدور تما. عندنا تخوازيام سوسيتي اللي ما كتحتاجش في اي تي نمبر وما كتحتاجش شركه، كتحتاج غير الانسكريبسيون حتى هي يودروبي. راه كنظن غتكونوا شي بعض الاخوان يكونوا عارفين اللي مهتمين بزاف اللي عارفينها دابا، هي اللي معروفه بزاف. سو فوالا هادو هما الفولفيلمنت سنترز اللي صراحه تقدر تخدم معاهم بشركه وبلا شركه في الاوروب. انا اللي تنفضل صراحه الاخوان هو انكم تخدموا في اي تي نمبر في اوروبا، وتخدموا بشركه، تخدموا قانونيين. علاش؟ راه ما يمكنش واحد مبتدئ يمشي يقول لي غنخدم كاشون ديالي في الاوروب. راه ما كيتقبلهاش العقل. راه خصك تكون بروفيسيونيل باش تخدم الكاشون ديالي في الاوروب. يعني ماشي يعني هاد اللايف مع الاخ محمد ماشي غنقول لكم لافيون غوز مارشي د الاوروب واعر كاين الفلوس. وي كاين الفلوس، مارشي واعر باغمي لي ميور مارشي ديال السعودي اللي كاينه في العالم، وكنتحدى اي واحد لا من ناحيه الكواليتي ديال السيرفيسز، لا من ناحيه البيورنيس ديال الكلاينت، ما كيكذبوش، ما كيطفوش التليفون، كاين الكانسليشن قليل بزاف باغمي لي ميور مارشي. ولكن كيخصك تكون فريمون ان بون ماركتور، وكما كنقولوا بالمغربيه تكون شديد. داكوغ يعني تكون شديد عاد تلاحظ هذا المارشي.